الزلفلة والمرحبا يسون سي لاشين كابيل. ان شاء الله راكليكم بخير. السياد خمغي لا غسات البريوش. البريوش هي لقاس ذي سعر الكيلو زمرا ما تخدم يعني شويه كان وتخدم مرة لي كونتيتي سعر هكا سعر ذي كيلو فرينة لقى سمحتي هي نعاون لقى الفرينة نونت فهمت كيلو الفرينة 5 جرام مقرانين سكر يعني 100 غرام إذا حوجة 2 جرام مقرانين سكر سعر 20 غرام ذي سعر 140 غرام دهن 4 ملالين. هذا حوايج جردان ثاهم جوفتا مقران فلافاني يفكي موزغلن باش هاد الخدمة يعني هذا عجنا لاباتينو في هاد الفيديو غاد خدمة السكر. هذا النوع الخميرانية هذا النوع دونك خدمة الفارينة السكر الخميرة لا ليفور. هذا النوع صافي جبته مقارنة لافاني هكا ثورة. هذا النوع في ملالين هي هذا النوع دهن هكا ثورة تدخل ضاوية ثاني يسعن البيتخان تخدم البيتخان سينو تخدم سوفوسيس اسيد فكان شويه الباك كثر فاش كاين البيتخان فكاينه عاوني ثرويه غير كنقوم تحبسها غير لا فيديو باش وقتي لا الحس ثورة كاين هذا النوع تخدم غير فكي شويه تخدم غير في فريد حاشا ما العجينه تقولي لابول لقيتي لي لاباط شويه كاينه تلصق وبلاقات تلصق مليح ثورة تعجنها 10 دقائق تعجنها وتقلوهم بعدا وتسكنها كيقلق اتيليان لاباط نول ثاني هي لاباطينيا ميتر مع جنات ثاني ساعه البيتخا مقران يعني يكتاوين تحولها غير تخدم سي بيتخا ثاني ساعه البيتخا مزي شويه كتطفى حاولوا خدمتها خير سيس باسكو كتاولا الكيلو ذي ثورة عجنات تسلق لاباطينيا لقيتي لي شويه تلصق كنيو الدنيا مثلا لقيتي لي شويه لاستيكي ثورة شكوبه وتجا تاليه ما تاليه تقلق باش نخدم البريوشني ثاني ثورة مثولي لاباطينيا نكي لا كونتيتي خدمه يعني حوله زمر ما تخدم ازقن كان وخدم مثلا كويس لا كونتيتي ونتفكير هكا ثورة لاباطيات ديك الساعه الا سوف الطابله غتخدم مكاش طحن الفارينه لاباطيه انا غاون كي خمرت تصلصق شويه باش داس خفيفات باش البريوشنيه ديت سالا بزاف الزاي هكا ثورة تخمر في السين كون ميلا تخدم لا كونتيتي لا موتي كان يعني زقن ويني متكي زمان ما تخمم تاكل في حل ما تقسم في السين هكا ثورة تمسل غفيف تخمر شويه الرخاخات ملا زمان ضاعت تساعد المتو كما تمسلمت
هذا كلمة مسلا بصلاحتنا وترققت. لقيت استخدمت مستطيل هكايا، لقيت تمسلمت مليح. ثورة سفلى استخدم شويه دهني لقى ديالي طرطبين باش يوني سهل مكان تخدمي سو بانسو. ثورة كيمي يصدلي غير كيدهن سفل اسخما السكر هي ماشي دوينه شبحانيه ويذا قهوينيه قرنس لا كاسوناد هاسيا قرنس السكر هو غتقدر تسخمم شويه هكايا وستحاول كان مليح باش وندي تفغر بزاف سكري خاطر فاسنا نوغ تاع خايني تبسطح شيكولا لي بيبيت شويه كيسنا نوغ لي بيبيت او شوكولا تاع خايني تبسطح هكايا. هذا يفهمي خمر لي بيبيتينيا خمر ساقيني تبسطح شوكولا. ثورة لاباتينيا تسرولير اتدورا غير كي تفلاس هكايا. هكا ترولي بتوفير ادفع شغل رولون بودات الريفنيا يدي قرانا كي لقات تلصقمتك تسكوت فمتك شطوح باش تطفي لاباطني ونتدايره ما تقرمت الكوشان ما دوضم تاع قاين. ثورة اتقلبم تونا ترمتو كسا الدم الموس العالي هكايا الموس قطعان شويه. ثورة هكايني غتبدو ديجا الريفايه تكسى هكايا ديريكت ومن بعد اضبطوه شويه يعني تبدو فيه عقايين البريوشنيا هكا. ثورة كوليوث الا قصطع بزميكا شطوح السكندم باش تسبلاطيمت خاطر ديجا ما تخممت الكوشه ترنوها تاليه تسوسيا دونك الا كوليوث تسبلاطيمت كاينه كندم بس هكا. ترسمت سفل سنيواني خمفاس البابي باش نتلصقها بابي نيا كويسون نخدم هكا الكوشه هكا. الا كوليوث تسبعد شويه في طايض باش نتلصق نتا الوحيا هكايا. ثورة كملا كيفاش كتبدو لاباتينو استخدمها كيفاش كيكوليوث تسبلاطير هكا. تيتسوى الكوشه 200 درجه وتقلاو من بعد ونتسكنا بهاد ماكينت. ثورة شغل دني غلا بلي فينا ما تخدمم اما تسبلاطيم الا قدمم البول تخدمم سين وراغ نيفكي تملالين سين جون دو استانم تاع نجيو توسطح القهوه تيلي تينا قوان
تخدم يا كان لقيتي لي ليكيد استخدمم كيسوفلا كني ودنيا فاستخدمم كي بينا سين فراز تملالين استنى مشطوح القهوه هكا اش نخمغها كويس تتجا غادا لين تشطوح ان كاردور نا 15 دقيقه هو تيتسوم بالكوشه 200 درجه هكا ثورا كي غاس تكمل كويس تتجا غادا لين و تيتسوا تقلعهم بعد وتسكنهم كي دفات ثورا كي يامي دونت ثاك ساعات لا كولور اي دوغي تبين كان تليفون شويه تبركانين مي غانتا يعني سواحت نورمال كان كون عسمتن على حساب الفرن طفنت كي طفنت هي 20 لا 25 دقيقه كنا اقليت ولا سوفلا خدمه راسنت كان كشويه لا كونفيتور ان شاء الله هاون تعجب لا روسيت هي اكني كنحمان تما تشوفها ممكن كلشي خماس نشطوح لا كونفيتور سوفلا تحول المرا ناض زمان ما تخدم لا جولي ثورا هكا هي تعجبون لا روسيت هي وسويت تسد لايك بارطاجيت ابونيت لاشين تعجبون لاشين ثورا يقعد كنا ودينا صحيت تنميرت ارتي مليليت ان شاء الله.